بتصريح جدا قاسي من راموس مهاجم باريس بيوجه فيه رسالة ليامال وبيدري وبيقول: إذا كنت أنت الفريق الأفضل يجب أن تثبت ذلك بالملعب وليس بالكلام. نعم، فليك كان سبب حقيقي بخسارة برشلونة من باريس سان جيرمان، ولكن بصراحة السبب الأكبر كان تصريح بيدري ويامال قبل المواجهة وتوعدهم بالفوز أمام باريس. فنكون واضحين، تصريح بيدري عن الانتقام وتحدي يامال عبر حسابه الشخصي ما كان في تهاون من بطل أوروبا باريس سان جيرمان وأيضا شحن لاعبي باريس، لا، بل كان في تقليل واضح من لاعب مثل رافينها. فكيف يامال وبيدري كانوا واثقين بالانتصار بغياب نجم الفريق الأول بالهجوم؟ أنا آسف ليامال واللي هو رافينها. نعم، راشفورد ما قصر، ولكن برشلونة افتقد بشكل واضح للاعب مثل رافينها، ماكينة ضغط وصناعة فرص ولاعب حاسم. وهذا لا يعني انه فليك ما اخطأ، بالعكس. فمثلا تبديلاته خاصة اخراج بيدري كان بمثابة اعلان خسارة برشلونة، الا اذا بيدري كان مصاب. واكثر شيء ما فهمته من فليك، طيب فريقك كان منهار بدنيا، ليش لسه عم تلعب بدفاع متقدم؟ وهذا جعل باريس سان جيرمان يسجل الهدف الثاني. ومش مشكلة انك تنتقد فليك لانه ادار المباراة بشكل خطأ بصراحة، ولكن تقلل منه يا رجل، استحي على نفسك. اصلا كويس فليك مستحمل لابورتا، يعني كل المدربين بالعالم عم بيتم دعمهم بصفقات الا هالمسكين. لما لابورتا بيقرر يجيب صفقات بيجيب اولمو. انا اسف ما بحب احكي هذه الكلمة، ولكن بصراحة اللاعب جدا منفوخ ودائما مختفي ضد الفرق الكبيرة.